الولد ده يعني بقاله فترة قاعد كده، أنا بقالي 10 دقايق قاعد في العربية وهو على نفس الوضع ده كده. ننزل نشوف بقى قصته إيه على بركة الله. السلام عليكم. عامل إيه؟ عامل إيه؟ إيه الأخبار؟ قاعد كده ليه؟ حد مزعلك؟ قاعد كده ليه؟ إيه؟ حد مزعلك؟ أنت بتنام هنا ولا إيه؟ فين بابا أو ماما؟ ميتين؟ أنت عايش مع مين؟ عايش إيه؟ في الشارع؟ لوحدك كده؟ مفيش حد معاك هنا؟ طب يعني مين اللي بيأكلك؟ مين اللي بيشربك؟ بتشحت؟ عشان اجيب لحد وانا طالع دلوقتي عشان اجيب ليكم. طلع دلوقتي ليه؟ انا اجيب دلوقتي عشان اجيب ليكم. انت مالكش حد في الشارع هنا خالص؟ خالص؟ طب انت يعني طب بتنام عند مين؟ بتنام مع مين؟ هو انا بنام على شخص ما بتحبش. بتنام فين؟ بتحبش. اه شخص ما بنخش. اه هو ما بتحبش كده. اه مش فاضي بتاع كشري. اه انا متعب. تنام عند بتاع الكشري؟ عند بتاع الكشري؟ انا عرفت اسمك وعرفت انت فين. انا هسأل عليك، لو طلع ليك اهل ومعاك اهل انا هزعل منك. تمام؟ اتفقنا؟ خلي دي معاك على ما اسال عليك. اسمعني بقى. طب اسمع، انا عارف انك مش عايز فلوس، امسك كده. تمام؟ انا هسال، لو انت طلعت ليك اهل واهلك موجودين هزعل منك. تمام؟ طلعت مالكش اهل هجيب لك اللي انت عاوزه. اتفقنا؟ ماشي. عاوز حاجه؟ يلا سلام. بص، لا اله الا الله بجد يعني. الحمد لله. لو عندك بيت احمد ربنا، بس احمد ربنا. انا هسأل على اهله، اشوف لو هو فعلا ما عندوش اهل هجيب له اللي هو عاوزه، اللي هو طلبه مني. ف ربنا يجيب اللي فيه الخير.